ليث، بس احكي لي شنو مشاعرك من امجد عطوان رفع ايده يم ضربه الزاوية؟ هاي طلعت هي اللقطة، المخرج يا ريت تحط لنا اياها بالجو حتى يشوفها ليث. من رفع امجد عطوان ايده ودعا وحط لكم اياها على عباس، هاي اللقطة قدامك ليث، شلون تعلق عليها؟ طبعا انا ما ادري، هذا اللاعب طبعا امجد عطوان هذا رفع ايده مرة، اخذ اسه طويلة ليث. هذا اللاعب طبعا لما ينتهي طبعا هاي اقول لك ليث، هاي اللقطة اسمح لي هاي الدعاء مالت البنشور. نعم، قلت هذا اللاعب طبعا قلت لك كابتن علي نوري، شفت هاي الدعوة، شفت هاي الدعوة اللي دعا بيها؟ ايش قد كان المنتخب يعني هو بس دعا ربه اجى على عباس، تذكر بس مرة همزين يا رب، تذكر بس خلاها بشباك المنتخب الايراني. بس قل لي انت ليث، بس اسمح لي، مو الصوت اكو فرق بيني وبينك، انت هنا مشاعرك شنو كانت؟ هسه هاي اللقطة قدامك، احكي لي مشاعرك شنو؟ الضغط ايش قد صعد؟ السكر ايش قد نزل؟ فهمني. صدقني كابتن علي، انا اصلا ما مصدق طبعا. تشكيله المنتخب الايراني كانت تعبانة، قلت لك المدرب اصلا هو المدرب تعبان، فيلموس المنتخب، مدرب المنتخب الايراني بلجيكي، هذا مدرب تعبان، هذا المدرب اللي طبعا يجي يومين 3 ايام قبل مباراة مثل تصفيات كاس العالم، يجي الايران يستقبل المنتخب، يعني قلت لك فد شغلات هذا المدرب سواها اللي طبعا نتحسر على المدرب كيروش. فقلت لك ما اقول لك المنتخب العراقي قدم، ولكن المنتخب الايراني في اسوء حالاته.